عمتي قالت لي ابشرك، هاي اكو كم فلوس راح تشترون بيت 30 متر، بس البيت تعبان وخربان. تجيب كلينس الشباب. يراد يعني يراد تكمله. استحيت اقول ما نمط فلوسي لاخوي، لان انا بباقة سيارتي ما حد ما وقف لي، حتى ام اخوتي ما وقفوا لي. فقلت له ان شاء الله خير، انا احاول بسويه واكمله. خابرت عليه قلت له احمد اريد الفلوس شلون؟ فقال ما عندي عمار هسه الفلوس، فحاول تتحملني. وهاي وراها صار زعل بيني وبينه، طول الزعل شهر. اروح لامي، يمه انا قعدت ببيت وارد اكمله، ارد اعين نفسي، احمد هيجي ورطني ما ادري شنو. صار تاج بيني وبينه، بس الله شاهد تاج مال احبه. يعني هو كل فترة يخابرني يقول لي تعال وين اخبارك امورك ان شاء الله خير، قام يناوشني 500 مليون يساعدني. فهسه انا وقعت القناة ثانية، عندي برنامج رمضان ما عندي فلوس. قلت له هيك محتاج، قال تعال خذ مليون. ظل الزعل الا قبل يومين دز لي رسالة قال لي ها، قلت له احمد اريد فلوس على الاقل اشتغل، يعني هسه لقيت بيت جالس اسويه بس اريد اشتغل تاكسي، اطلع بال4 الفجر. كنت اتمنى قال رب العالمين بس اريد فلوس الريوق اجيب الجهالي. فقبل لا يتوفى بيومين دزت له رسالة قلت له الله ما راح يوفقنا، لان انت ما وفيت وياي وانا اخوك ووقعنا اثنيناتنا. مع العلم انا عندي 6 اخوان اكبر مني، بس هذا كان صديق مو بس صديق، هذا كان النفس اللي اتنفسه يعني امشي وانا اكو. انت كم طفل عندك؟ عندي 2. ولد وبنيه الله يحفظهم؟ لا 2 بنات. ها 2 بنات. ياهو الاعز؟ بناتك لو اخوك؟ اخوي هنا بحيث هسه امشي بالشارع، احس نفسي مكسور.